السلام عليكم، مرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير الديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين شاهدنا وين واحد يعني وين يقولوا له رضا، المهم هو رضا مصطيف، وين يرد على التصريحات تاع وليد صادي، وين هذا البنادم هذا هو يخدم تاع ال tartan كلش، هو يخدم تاع les tartans كلش. وين الحاج محمد راوراوة في وقت مضى هذا بغى يخدم العشب الطبيعي كلش، بغى يخدم سيدي موسى، داروا annonce كل واحد حط الملف تاعو. الحاج محمد راوراوة حاجة تاع 10 ملايين وحاجه تاع 5 ملايين، يروح تاع 5 ملايين. على ذيك خلى 1200 مليار. واحد الدراهم قدامه ما خونهمش، ومن بعد تجي وحده خانزه باغية دير اي. روحي نقول لك انا ما رديتش عليك، ما عندي ايامات برك عني لاهي في واحد الصوالح، من بعد نرد عليك، من بعد ندير لك vidéo spéciale. انت يا الخانزه، خاطر انت باغية ديري ال buzz بشوبير، ما كاش مشكل، ندير لك numéro، نعطيك numéro téléphone، نعطيك l'adresse، نعطيك كاع وين ما تبغي، انا فارق وين ما تبغي. بصح ندير لك حاجة غادي تولي كل يوم مع الصباح ديري مراية وتشوفي روحك، ما تعرفي روحك لا من تعمل ولا تعمل، لا تطيار الماء ولا خروج الفضلات، ما تعرفيش الطريق وينها، غادي نقطع لك الحدود تولي طريق واحدة. خلاك بلا في راسك قسما بالله العلي العظيم، باش وحده انت كون جا راجل والله normal، بصح باش وحده خانزه تبغي دير ال buzz بشوبير، يا ودي اللي قلك ديري واحد الحسابات، عشان اللي قلك ديري حسابات، اقسم لك بالله العلي العظيم الى الناس يضربوك، يقول لك ندير لك شحطه في وجهك، انا ما نديرلكش شحطه، انا نخليك ديري مراية وتشوفي الشحطه وين جاية، تشوف الحدود نقطعهم لك، حدود ما بين زوج غيران نقطعهم لك، يولي direct. هذا شوية انا بعد نعرفي، بعد تعرفي مليح ولا سقسي مليح قبل التهور، لازم تسقسي بالك مغلطينك، سبحان الله، الله يحسن عونك، بالك مغلطينك. المهم حنا ما نقبحو، ما نوصلو ناس، ما نعايرو ناس، ما نوصلوش غاسي، الحمد لله ربي. باش لي واحد كيما هذه خانزه باغية دير ال buzz بشوبير، اقسم لك بالله العلي العظيم الى ربي راه داري وصايك، الى عنقتك و licence بيناتنا، نعنقك و licence بيناتنا، شتي نعنقك، شتي عمرك شتي تاع نعنقك و licence بيناتنا، نعنقك و licence بيناتنا، والله ما نخليك تعيشي مورايا باش ديري ال buzz ولا باش يقولوا لك الله يعطيك الصحة بردتينا قلوبنا ولا هذيك، ما كاش هذيك عند شوبير، ما كاش في قاموس تاع شوبير باش نخلي وحده تيا ولا واحد ولا يقول لك بردتونا قلوبنا، والله ما خليها، والله لا خليتها ال monde يهدر عليها، كي انت كي انا بالك كي غلطه. شنو يديروا لك عملية تجميل وما يسيبوهاش. المهم نعاودو نولو نتكلموا على هذا يسموه رضا، لعب في كان يلعب في ستيف ولعب في قسنطينه وقيلا مع ستيف. هذا بسبب ماجر ولا لاعب دولي في ال nationale deux. ماجر mais قالوا له علاه جبته، قال لهم جبتو خاطش باباه دار فيا خير. هذه هي. هذا وين الحاج محمد راوراوة، جينا على الحاج محمد راوراوة. الناس اللي باغيين يوسخوا الحاج ما عندكم ما ديروا له، الحاج ما توصلوش، ما غاديش توصلوه في البول تاعو، ما توصلوش. انا نقول لكم نعاودو نولو الحاج كان مين يدير annonce زعما باغي يخدمو حاجة ولا حيه تاع يروح jardinier يخدم ب 3 ملايين وكاين jardinier يخدم ب 10 ملايين، الحاج يجيب تاع 3 ملايين. هذا حط bilan تاعو، حط الملف تاعو با يخدم، حطو ناس. هذا حط يعني les factures كبار. الحاج الغاله ال dossier تاعو وخدم مع ناس اللي يدو somme صغيرة. او على صور 1200 مليار الحاج غير هكا. ومن بعد جازتي les factures الناس كاع ولات تخدم، ال jardinier ولا يدي 10 ملايين، mécanicien يدي 30 مليون، مكلف بالاعلام يعني يوصل الهضرة من الجزائر للدوحه يدي 50 مليون، كل واحد وكيفاه. هي هذا حقد على الحاج، هذه هي الطريقة تاعو وين حقد على الحاج وحاقد كاع وخاطر وانا على بالي شكاين. هذا قولوا له، هذا اللي راه يهدر هذا سمو رضا، هذا سمو رضا، هيا قولوا لنا هذا يقول لكم على l'affaire تاع 20 مليار تاع الملعب تاع 5 juillet لجماعة الهادي ودع لي كلشي، وهذا داخل فيها. يعني l'affaire هذيك لو كان يولي الحاج يطرطق واحد الملفات هذو، خايفين من الحاج، خايفين حتى مجماعة الحاج، هذو خايفين من جماعة الحاج فانيك، هذو ناس خايفين من جماعة الحاج، خايفين موتى. انا نقولها لكم والله لا موتى، خايفين خاطر علاه 20 مليار السطاد تاع 5 juillet قعد 5 6 شهور وتبلع، حطوه حشيش مع كاع استوانا، وقيل حشيش تاع برا هيشر حطوه هكا لاخروه، ايا وداو 20 مليار 6 شهور وتبلع، ما لعبوش فيه وخسر تاع الضربة تاع الدود هذيك وخسر. هذا على ذيك راه يهدر، هذا على ذيك يهدر كيما نقولوا حنايا يهدر على كيسموها يا ربي، يهدر على واحد شاب على وليد صادي وين يريد حرمان. هذا نعرفو داير هاك، انا jamais تلعب عنقو داخل في قويمه. وين هذا يريد حرمان شاب من الفاف وهو مقيد من طرف مول الفيلم وجماعة العصابة، جماعة عصابة حداد أكلوا اليابس والأخضر. أنا المواطن البسيط، أنا مواطن بسيط، أنا ما كان والو بالنسبة لهذا الناس، بصح عندي ديك ال facture تاع 5 juillet تاع 20 مليار والشركات اللي تاعك داخل فيها، روحوا لسطيف يخبروكم عليه. هذا مطلق، هذا عاير كاع الناس في سطيف. هذا من يبدا يهدر سطيف عاير حمار، عاير سرار، عاير حلفايه، جا كاع contre الناس. حلفايه في الحبس وهذا يستشفى فيه. هذا انا نقول لكم حلفايه في الحبس وهذا يستشفى فيه normal، عادي يستشفى فيه normal. شو كيفاش نقولوا بوعود يخبركم حلفايه سر هذا كاع. هذا منبوذ، هذا منبوذ، هذا بروحو عايش في Alger سامح في سطيف، ما ندخلوش في امور وحده اخرين. ربي يورث حتى الاخت، ربي يورث الاخت، اختك تورث معاك normal. ايوا ما نزيدوش نهضروا صوالح اخرين. هو كي يسمع كيما يعرف بلي راني قاضب كاع الموروبور، كاين اللي طرطق كاع خواتاتو مساكين، خرجهم صحراء، خرجهم صحراء. هاد الشركات تاع هذا ما تجوش اليوم، ما تجوش اليوم تمدونا الأعذار تاوعكم. حنا نعرفو علاش ماشي باغيين الحاج يولي، ماشي الحاج يولي، الحاج ما يوليش، ماشي خايفين بالك يجي ولد صادي، ولد صادي تخافوا منه، ولد صادي ولده ماشي وليد صادي، ولد وليد صادي تخافوا منه، تترعدوا والله لا تترعدوا نتوما. المهم عارفين باللي الحاج ترى عنده ملفات. خلينا من ديك الخامسة قاعدة تكذب كيما راني قالت لهم حسين جناد يعطي للشوبير كاسكروط 2 ملايين وقرعه شراب. وا انفرتينو فريق امنتكم نهار اللي روحتي، انفرتينو mais قال لك اودي الصبري وانا غادي نكذب بالملف فريق، امناكم فريق، امناك فريق، امناك. mais كنتي تقولي للهيشر، تقولي لهم الماتش غادي يتعاود، باقي نهار وقيله ولا يومين، تقول لهم الماتش غادي يتعاود. فريق امناكم، امناكم بيكم بالمقدس. انا تاش امنتكم، تحكي امنتكم انايا ولا او انا امنتكم على بالكم؟ اه والله لا امنتكم، تاش امنتكم ولا اه والله امناكم عند ربي فماك، ولينا نبكو معاكم كيفاه. باغية ديري ال buzz بشوبير، اقسم لك بالله العلي العظيم الا قطعت لك كاع الحداده، بالك راكي غلطه. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos، وان شاء الله دائما معكم بجديد. واللي مشي abonné، abonné معنا، وربي يحفظكم خاوتي وصحيتو.